يديروا عليك باب حديد النقزه ونجيك الحبيب، لو كان يديروا عليك باب حديد النقزه ونجيك الغزال، لو كان يديروا عليك باب حديد النقزه ونجيك الحبيب. بريوشه صباح الخير. صباح الخير بريوشه. صباح الخير. واش بك تاني؟ ما بيا والو، راني ça va الحمد لله. وا ça va تاعك هذه ça va pas. واش بك؟ ما بيا والو، وين تروح؟ بجاية بصح ما نتحركوش، تقولي لي واش بك باش نتفاهموا. شوف انت واش درت؟ واش درت؟ على ال plan زعما؟ ال plan خلاص راني قاطعه منه لياس. مالا واش بك؟ البارح. البارح اه؟ نمتك تسوق في طوموبيل واحدة اخرى. كيفاش؟ سمنتي تنوميني نسوق في طوموبيل واحدة اخرى ومن بعد دوري عليا، سما la faute تاعي دوك انايا. انا نمت بصح انت اللي كنت تسوق في طوموبيل. انا كنت سوق. بالك بريوش راكي قلقتيني تاع الصح. نروح بال vélo خير. تروح بال vélo حتى بجاية. روح حتى التطاوين الا حبيت. واه la gare routière مش الطاكسي. شاف ولي؟ ما نوليش. ايه مليح. يسوق طوموبيل واحدة اخرى ولا يزعف؟ يزعف. اهلا بكم ناس الكوزينة الزينة، مرحبا بكم معنا دائما في حشيش ومعدنوس. j'espère ما عييتوش اليوم، رانا على بالي 6 وكذا وقريب الاذان والحالة صعيبة وكذا، donc j'espère راكم معنا اليوم. احنا خفوا عليكم، شوفوا وين رانا، Place Gueydon في بجاية. طلوا تشوفوا البحر، طلوا تشوفوا الجبل بالثلج تاعو، طلوا تشوفوا الطبيعة، حاجة fort بالبزاف. حشيش ومعدنوس دائما نروحوا les régions تاع الجزائر جوالين ونجيبوا لهم des recettes différentes. donc راح نديروا لهم اليوم حاجة شابه، نديروا روز، نديروا معاه des lanières de légumes هكا، حاجة différente بشوية l'orange بشوية تاع soya sauce، ونديروا ثاني مع الروز هذاك la dorade، نديروا dorade شابه تاع هنايا جبناها من ال port sauvage بالدرسه، حاجة مليحة. دوك تشوفوا recette من الكبار، على بالي بلي راح نجوعوكم mais en même temps نعطوكم recette جديدة اللي تقدروا ديروها في الطابله تاعكم تاع واش بقى لكم من رمضان. يلا تبعوا معنا شيش ولا معدنوس. voilà خاوتي كيما وعدناكم رانا Place Gueydon وديسيدينا نديروا لهم حاجة شابه، نديروا لهم الروز بالحوت، نديروا لهم الروز ب la dorade، la dorade بالدرسه هكذا bien. دوك نجيبوا واحد من صحابنا اللي هنا يجي يدير لنا الدرسه يعاوننا فيها، mais déjà نفهمكم شي حوايج. راح نستعملوا الروز كحل وبيض، الروز كحل روز sauvage، روز naturel به بالقشره تاعو قبل ما يبيضوه هكا وينحوا له كلش، ينحوا له la fibre، ينحوا له جميع حاجة مليحة فيه. هاوليك درناه ياخذ الوقت، ياخذ 45 minutes باش يطيب. donc طيبناه déjà ساهل عندكم، ديروه في الماء، ديروا له شوية ملح، ديروا ال double تاعو تاع الماء ولا زيدوا شوية على ال double وديروه في الماء يغلي 45 minutes، وتبلوا ديروا شوية تاع رند، شوية تاع توم وشوية تاع ملح، خليوه يغلي يشرب، صفيوه وخلاص يطيب الروز تاعكم. لازم يكون طايب bien، تيستيوه parce que قلت لكم يطول شوية باش يطيب الروز. ال deuxième روز بيض دوك نوريكم كاش طيبوه. رانا نوجدوا في المرقه تاعنا، نديروا لها برك نوتيليزيو sachet تاعنا تاع مرق الدجاج بالاعشاب و les épices هكذا كاع les condiments راهم لداخل، ومن بعد حنا نزيدوا شوية رند وشوية توم. voilà انا واجدين هنا به. وهنا عندنا كسرونه اللي حطيت فيها الروز، نوجدوا فيها الثوم. دائما les ingrédients يخرجوا في l'écran ديالكم. شوية تاع بصل، نغارديو شوية بصل la deuxième la garniture هكايا، و bien sûr زيت زيتون تاعنا، الملح تاعنا. نبداو direct ندوزنو توم والبصل تاعنا وزيت زيتون تاعنا باش نخدموا الروز تاعنا كيما حبيت نوريكم. الروز بيض شغل riz pilaf هكايا، simple efficace. زيدوا لهم فلفل كحل، و bien sûr ال bouillon تاعنا تاني منكه. غير يبدا يطيب البصل تاعنا لازم نرميو الروز تاعنا. عندي هنايا نص كيلو تاع روز، ندوزن قبل الروز تاعي مع البصل مع الثوم، ومن بعد نشمخو ونديرو يطيب. نوريكم دوكا كيفاش ديروا هاد les lanières الشابين هادوما. lanière معناتها شغل سباتي، سباتي تاع لفت وتاع زروديه تاني، حاجة سهلة تقشروهم كاع يتيك زروديه تاعكم واللفت تاعكم، ومن بعد تخليو الجهة الفوقانيه والتحتانيه تقطعوها وين كاين الشعرة، وتبداو ديروا هكا وتدوروا بالعقل كي شغل تقشر، و chaque fois تدور شوية باش ما تجيكش رقيقه بزاف. ونفس الشيء مع زروديه. voilà هكذايا وجدت انا بزاف قبل. هاوليك الروز تاعنا وقت التشماخ نشمخوه ونص، ça veut dire le poids تاعو الا درنا 500 غرام نديرو 1 litre et demi كيما هكايا. voilà courgette تاعكم حاجة سهلة، نحولها les deux côtés parce que عندي la courgette ثاني كيما راكم تشوفوا هكا كيف كيف en lanières مخدومة. نحكموها نقطعوها هكايا على زوج، ومن بعد نجو ونقطعوا la courgette تاعنا رقيق رقيق كاع واش قدرتو، ولا ب la mandoline هكذا. انا نحب الموس. voilà الروز تاعنا بدا يغلي، نغطيوه نقصولو في النار تاعو، pas la peine يكون يبقبق برك. voilà ونخليوه يطيب 20 minutes تاعو حتى يكون واجد. هنا عندنا مقلة واجدة، زيت زيتون تاعنا، ونبداو ندوزنو la garniture تاعنا اللي تروح مع الروز. وقبل ما نطيبوها لازم نديروا لها الدرسه، على بها راح نعيط tout de suite لواحد يجي يعاونني بيد ما نطيب la garniture يخدم لنا الدرسه. عندنا واحد من الاحباب اللي جاو يشوفونا هنايا يجي يطيب معنا. مرحبا بك خويا، تفضل. الله يسلمك شيخ رباح، مرحبا بك. صحة لاباس. البس طابليه وياك على بالك وين كاينه الطابليه وكلش. تفضل روح منا، روح منا معايا. نسمك الله الاخ نصير. ناصر. ناصر الله يسلمك. ناصر الله يسلمك. ناصر voilà. ناصر صحيت خويا. est-ce que درت déjà درسه؟ jamais درت درسة. اليوم دير درسه. شوف عندك التوم، ها نسهلها لك هكذا. عندنا فلفل عكري، فلفل هذا اللي يخدموه هنا ينشفوه يديروه في بجاية، عندكم هنا يخدموه تعرفوا لا. عندنا شوية les épices تاع بايا هكايا parce que راح نديروا لها goût شباب كذا منا. عندنا شوية تاع كمون ها هكا. عندنا gros sel، عندنا شوية تاع l'origan. درسه ديالي هذه ديها باينة البنه. لا لا voilà. ومن بعد عندك الزيت زيتون تاعنا ياك، شوية زيت زيتون ماشي تاع ليك تاع هنا تاعنا زيت زيتون هذا. voilà دقدق لي bien الثوم هذاك مع les épices تاعو، ومن بعد زيد له شوية زيت زيتون بالعقل بالعقل، وطلع لي درسه اللي راح مارينيو بها ومن بعد الاخر هكا. les lanières تاعكم رميو شوية بصل باش ندوزنوا الحالة. courgette مع البصل هي الطيب الاولى. voilà دوكا نبداو نصوطيو les lanières تاعنا هنايا تاني هكايا à côté باش ما نتوفيوش الاخرى تاعنا. en plus parce que لازم ندير quantité. les lanières تاعنا نديرو لهم cumin entier باش ناسيزونيوهم. الحبيبة تاع ال cumin من بعد كي يتشمخوا ينطلقوا يولوا حبات شابين في الفم هكذا، نموت عليهم هكذايا، و vraiment يعطوك بنا خارقة العادة. ملح، هذا ال jus تاع orange sanguine، l'orange تاع الدم هذيك الحمراء هي راح نديكلاسيو بها هنايا، نشربوا بها هنا ونشربوا بها هنايا. c'est l'orange sanguine، l'acidité تاعها la douceur تاعها مع شوية تاع soya sauce. وري نشوف دوكا نديروا لها الزيت. درت لها الزيت؟ مازال ما درتش الزيت. نديروا الزيت bien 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 الزيت، نديروا الزيت ثاني في la dorade تاعنا. j'espère راكو تيماجينيو البنه، ال croquant تاع les légumes، حاجة healthy، حاجة شابه لرمضان هدايا. ليندا حسناوي productrice تاعنا هي اللي قنعتني باش نروح نتجول كاع الجزائر. راني فرحان اللي قنعتني واللي دخلتني في l'aventure هذه، رانا رايحين partout في الجزائر، رانا نديروا في حوايج بزاف شابين و vraiment ça fait plaisir. قول لي ناصر واش دير؟ حطوا هنا هكا الدرسه، نقارديو شوية الغدوه. انا رمضان دائما دير quantité وتقارديها، دير بها حاجة واحدة اخرى، غدوه من داك يجيك حوت واحد اخر، سردين واحد اخر كذا voilà. ومن بعد مارينيهم لي، اضربهم برك، دهنهم les deux côtés، ما يكونوش معمرين بزاف بالدرسه، ما يكونوا كاع مدهونين بالدرسه هكا ولا لا؟ لا كاينه صحيح. الروز تاعنا طاب، نطفيو عليه voilà صحيت. راك ما خليت لي والو، راك عطيتهم كاع déjà rapide. قلت لي نخدم ال carrelage قدامي نتايا تاع كوزينه، اسمح لي. راك شايف غير قلبها لتما، قول لهم يديروا لك stage كدايا وقلبها كوزينه. انا كنت rappeur قلبتها cuisinier، وانت يا carreleur تقلبها cuisinier، صح ولا لا؟ لا كاينه très bien magnifique. خويا ناصر يعطيك الصحة. الله يسلمك. زهيتنا تنمير ثقمة هكا. Bon retour à Montpellier et bienvenue chez toi et bienvenue chez nous. هكذايا صحيت vive ناس الجاية. الله يسلمك. Bon بيد ما تصرى لها réduction la sauce تاعنا، حنا نروحوا نديروا حشيش ومعدنوس، mais entre-temps comme حطيح علينا الظلمة هنا في بجاية، عيطوا الحنافي يجي sauver الحالة يطيب لنا هنايا هادوما les belles dorades. يا حنافي روح منا، روح تشوف حنفي joueur تاعي هو وجماعه اللي راهم في الميم rooftop restaurant تاعنا، عنده 5 سنين، عندك 5 سنين معاه. Dédicace لبراء ولياس، براء ولياس spécial dédicace بوب كاع الجماعة كاع يتيك كاع يتيك. شوف هكذا يا حنفي طيب لي برك على la peau، راك تعرف خدم لي des beaux trucs. هاك نعطيك طبسي استفهم لي كاع هنا في الطبسي voilà، ونقص لي تما النار هكذايا. هيا tout de suite. يلا بينا نكملوا مع حشيش ومعدنوس، نشوفوا les candidats تاعنا est-ce que يقدروا يلقاو لنا حشيش ولا معدنوس، معدنوس ولا حشيش. تفضلي اختي، مرحبا بك. الله يسلمك. قالوا لي بلي انت يا شجاعة راح تلقاي لي حشيش ومعدنوس. ان شاء الله. Ça va؟ لاباس؟ الحمد لله لاباس. وسماك الله. اسيا. اسيا من بجاية؟ من Alger عايشه في بجاية. من Alger عايشه في بجاية. هاي ليك الناس اللي تعرف تعيش، هاي ليك. هاي نشوفوا الا تقدري تعقلي حشيش ولا معدنوس بالريحه، بالريحه. ها ما تحب. صح نجيب واحد فيهم ونجي. غادي نضيع برك عينك. هاكي هاكي شدي في يديك باش تشمي بعقلك. Je pense pas عقلتي هكذا غير. معدنوس. Sûr. Oui. 100%. معدنوس. صفيق عليها لقاتها حشيش ولا معدنوس. برافو اسيا يا. Oui. برافو عليك. دوك يجيك عبدو عندنا. يا عبدو. يا المصغر تاعنا. واش جبت لها؟ كش ما جبت لها؟ واش جبت؟ تهليت. بتحومتي يا من لوسانديه بصح ملاحة انت يا ملاحة مرا صفرا اخويا. صح ولا لا؟ لا عطينا تفضل. انت عبدو واش supporter؟ يعطيك الصحة. مولوديا. صح عبدو صحيح. يعطيك الصحة. Merci beaucoup. Merci على الحضور تاعك معنا و merci beaucoup اسي على كلش. تهلاي وصحة رمضانك. صحة رمضانك. على خير. سلامة. Deuxième شجاع راهو معانا طفل ومصغره ما بيش يلعب في طيب mais حاب يعقل حشيش ولا معدنوس. تفضل خويا. مرحبا بك. اسم الكريم؟ سفيان. سفيان. انا سفيان مصغر. سفيان شحال في عمرك؟ 25. 25 سنة. غيرتني على بالك. ازهى بهم حسهم نهار بنهار، عيشهم نهار بنهار، ça fait plaisir. انا عندهم بزاف من اللي جازوا، عندهم بزاف. اليوم 46. الله يبارك. ما حبوش يغنوا لي joyeux anniversaire، طفاو عليا الضو. كي تكمل نغنيها لك انا. تغنيها لي؟ من القبايليه. من القبايليه. صحيت العزيز. انت من جاية منا؟ انا. وين جاي؟ من القصبة؟ منا بالذات حومتي. داخل هنا في بلاص كيدو. هاد الباطيمه. طليت هكذا شفنا نطيبو شميت الروايح قلت نروح جيت direct obligé. دوك ندوقوك. انا نديرو dorade جبناها من تحتها من ال port مع الروز، حاجة شابه. ريح برك معانا ونزيدوا لكم plus cadeau كان تلقى حشيش ولا معدنوس. يلا بينا. من البعيد هكذا تعقلهم. شوية. هيا قول لي هذا وشنو؟ اللي منا اللي على droite. هذاك حشيش. هذا حشيش؟ نعم. تاع الصح تاع frites omelette انت خويا. قلت لك. سمح لي خويا، قرب شويه. واقيلا انت الاول اللي تخسر واقيلا. لا لا، yeux fermés ما يشوفش اللي بعيد. استنى. لازم تدنا شوية عندي. يا روح خلاص، غمض عينيك خضوره مالا نشوفك الحاسة الاخرى الا تمشي تاع نيفك. هيا شم، طلع ما تشوف الشم. لا لا، هذا معدنوس. معدنوس. صحيت خويا، وما عقلتو بالشمه، استعرب بك. اروح عبدو جيب له كادوات لحبيبنا وريد تشوف تهليت فيه. صحيت. بارك الله فيكم. يعطيك الصحة. والعقوبيه ل 100 سنة ان شاء الله. صحيت. نتلاقاو ثاني هنا. صحيت حبيبي، وصحة رمضانك. صحة رمضانكم ثاني، صحة فطوركم. صحيت. اوه ça fait plaisir. شوف شوف، هاك فيلمي هنا، شوف البنه هذه، ها هاك شايف. صحيت صحيت. المسغر زوج الاخرين كدايا طايبين سوا سوا، الماء ما طلقوش. très bien، نستعرب بك حنافي. صحيت. à bientôt. C'est bon فاريه طاك، نطفيو كلش. réduction تاعنا واجده، الروز تاعنا شوف واجد. كاش طلعت وحدها، طلع الرنده الفوقه تنحيها. الروز تاعك طايب سوا سوا parfait، شرب الماء ديالو. هاي نحيو كلش ونطاكيو. القصعه تاع la maman تاع الجدة هنا واجدة كيما قلت لكم، كيما بروميت لكم. الروز تاعنا الكحل، الروز تاعنا اللي طاب هنا قدامكم كيما ورينا لكم. الابيض شوفوا شحال شباب، شوف سوا سوا، شرب كاع الماء exactement اللي درناه له. ديروا الخلطة تاع الروز blanc et noir، يعطينا couleur شابه. La sauce تاعنا الزينة اللي مخدومة ب jus d'orange كدا، les lanières خضرة، ومن بعد نجو نحطو les filets تاعنا de dorade، les dés tomates تاعنا فريشكا، حاجة شابه بزاف من الفوق هكذا. Les dés tomates فريشكا، مبوكي في الوسط تاع حشيش ومعدنوس. شوية les tomates cerises دايما بزاف شابين، نموت على les tomates cerises انا في الديكور. Voilà خاوتي القصعه تاعكم. اجينا نبداو القصعه تاعنا. Voilà، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. حنا نروحوا ندوقوا القصعه تاعنا الزينة هذه لحبابنا هنا في بجاية في Place Gueydon. وتقول لي نسيتني، زيد شوف منا، زيد شوف منا، شوف مرتك. A los muchachos bonitos se las cantamos así. Despierta Raval. وتقول لي نسيتني، شفت ايش درت لك؟ انا جبتهم، انا جبتهم. انت فيهم كاع سؤالي بكاوني اونلاين. يعطيكم الصحة. برافو ليك. قال لك loterie mot de fin، جاو بكاوني، شايف جاو لي la femme، يعني وليت ما على باليش كاع واش نهضر. Bon جماعة يعطيكم الصحة، ça fait plaisir. انا نروح نشوف la famille وناكل الكاطو تاعي، هذا تاعي ماشي تاع جماعة Place Gueydon. و Place Gueydon نعطيو لهم القصعه هذه نقسمها لهم، وانتوما مرحبا بكم كل يوم في حشيش ومعدنوس، معدنوس ولا حشيش معايا، مع كاع l'équipe، مع بريوشه تاني، مع حنافي، مع كاع l'équipe تاعنا. اتهلاو، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ورانا نكملوا مازلنا جوالين. À tout de suite. Surprise واعرة دوك نصدموا بها. Direct. تخلط بال 14. صحيح، même ال gâteau ثاني parce que اروح. بارك الله فيك. Vraiment قضيتوا عليهم، طرفتوهم déjà. اخواني الجزائريين، شفيق نعاودوها، الملقب بنعاودوها، المشهور ب مليحة بصح نعاودوها. السلامه. كلينا texte.